السلام عليكم. احنا هنا اطباء ببريطانيا هواية ينصحون للناس اللي عنده مرض سكر، اللي عنده كوليسترول، واللي عنده مثلا تسديد شرايين، يعني اختصار الكلام القسطرة. هذا موجود حتى بالانترنت، بالفيسبوك، تقدرون تبحثون. مو مجرد انا دكتور احكي، لا، مو دكتور، بس احنا نشوف قاعد ننصح لجماعتنا بالعراق لان ياكلون اكل غير طبيعي، غير قانوني، زين، وكل شيء عندهم الله كريم، امنت الله كريم. مثلا هذا معمول للقسطره، هذا العلاج للقسطره. انت تحس تاكل سمنان، تحس بنفسك بالدم سد شرايين. نص glass، استكانه زيت زيتون، نص لتر ماي، قطعة واحدة أو قطعة وربع زنجبيل، 20 راس ثوم. هذا تخلطه بالماكينة، صبح فنجان واحد وبالليل فنجان واحد، خلال 8 أيام، 10 أيام. إذا عندك قسطرة، وإذا تحس عندك قسطرة أو رحت للدكتور قال عندك قسطرة، مو 99، 100% يصير عندك فرق. ثق بالله، ثق بالله، ثق بالله. هاي نصيحة من عندكم، من عندنا لكم. اللي عنده سكر، زين، ياكل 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 تمن وخبز، بعدين يقول جيب لي شاي بدون شكر، او ياكل كاي قيمر، جيب لي شاي بدون شكر. هذا حكي فارغ. دارچين، دارچين يعني القرفه، واللبن اللي هو يوغرت يعني، زين، هذا ياكله سوا الصبح وبالليل، ينزل السكر، ما يخلي ولا قطرة سكر نهائيا. جربوه وشوفوا، اذا حسيتوا دزوا لنا خبر. هذا مهم جدا، هذا مهم جدا. اللي عنده قولون، والله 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 وثم والله مجربين تجربه. خمس ست حبات ليمون، ليمو بصره، تقشره، بتطلع البذر ماله، تخلي الليمون ويا شكر، زين، 6 ايام، 8 ايام تاكل صبح بالليل. شوف شلون تحس بالقولون. قولون ما يبقى نهائيا نهائيا. روح اكل حمص، باذنجان، شي تاكل تاكل، بس جربوا، حاولوا جربوا، زين، مو بس مجرد تسمعون، جربوا، من تجربه ما بخساره. زين، مع السلامة اخوان.